موضوع مختلف قليلا. قبل أيام تقريبا سجلت الضفة الغربية مرة أخرى اعتداء على منزل رئيس المجلس التشريعي السابق الدكتور عزيز دويك، وقام معتدون بالاعتداء على منزله. في الحقيقة هذه الحادثة تكررت أكثر من مرة. قبل ساعات من تسجيل هذا اللقاء السلطة الفلسطينية بأجهزتها قالت بأن هذا ربما مشادة عائلية. أولا أنتم كرئيس للمجلس التشريعي كيف تقرؤون هذا الاعتداء، وما هي الرسائل التي يمكن أن تفهم، ولماذا هذا الاعتداء بات أو تم في هذا التوقيت بالذات؟ يعني أنا بقول أولا الدكتور عزيز دويك هو رئيس المجلس التشريعي المنتخب. الدكتور عزيز دويك قامة وطنية عليا، أبعد إلى مر الزهور وسجن من أول أيام حياته في المجلس التشريعي 3 سنوات تقريبا عند الاحتلال الصهيوني. الدكتور عزيز دويك قامة علمية شامخة في فلسطين، ولذلك مفروض على شعبنا ومفروض على الأجهزة الأمنية ألا تسمح بهذا الاعتداء على الدكتور عزيز دويك. ليس لأنه الدكتور عزيز دويك، لأن الدكتور عزيز دويك يمثل الشعب الفلسطيني ويمثل الأمة، ولذلك أي اعتداء عليه هو اعتداء على الشعب الفلسطيني. ولذلك إحنا نأمل أنه لا يكرر هذا العمل، وأن الأجهزة الأمنية تقوم بواجبها في حماية الدكتور عزيز دويك. برأيك هذه النداءات ربما تكون متكررة بعض الشيء، لماذا تتعمد السلطة إن صح التعبير ألا تقوم بحماية الدكتور عزيز؟ وهذا واجبها، فإذا تخلت عن واجبها يحصل هذه الفوضى ويحصل الفوضى الموجودة في البلد إذا لم تحمي مثل الدكتور عزيز دويك. تتحمل المسؤولية الكاملة عن حماية الدكتور عزيز دويك، مش لأنه الدكتور عزيز دويك، لأنه الدكتور هو رئيس المجلس التشريعي المنتخب وهو يمثل الشعب الفلسطيني، فواجب عليها أن تحميه.